السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم من خيوط تركية من شركة إليس كوتون جولد. مواصفات الخيط 55% قطن و45% أكريليك، من جروب ناهد حمدي كروشيه ماركت. هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. فيديو اليوم لآيس كاب لمرحلة عمرية من 7 إلى 10 سنوات. قياس محيط دوران الرأس لهذه المرحلة العمرية يتراوح ما بين 52 إلى 55 سنتيمتر. الخطوة الأولى في العمل على آيس كاب هي منطقة الكنار أو منطقة الجبين، وهي بتكون عرض حوالي 5 سنتي. هشتغل بإبرة 4 مليمتر، وهبدأ أشتغل منطقة الجبين بعرض 5 سنتي. لذلك هشتغل عدد سلاسل بعرض 5 سنتي. عقدة بداية هشتغل 10 سلسلة. هرتفع سلسلة وهقلب الشغل، وهبدأ أشتغل غرزة فاونديشن في الحلقة خلف السلسلة. هشتغل غرز حشو. اشتغلت 10 غرزة حشو على 10 سلاسل. برتفع سلسلة وأقلب الشغل، وفي أول غرزة حشو اشتغلتها في الحلقة الخلفية منها بشتغل غرز حشو. قياس محيط دوران الرأس في فيديو اليوم للآيس كاب هو 55 سنتي. بيتم طرح 4 سنتي وهم عبارة عن مطة الخيط. إذن طول منطقة الجبين هيكون 51 سنتي. وانتهيت من عمل منطقة الاسترتش أو الجبين. اشتغلت حوالي 78 سطر من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية. دلوقتي هبدأ أقيس الطول 51 سنتي، وده الطول المطلوب. في المرحلة دي بتحاولي عدد السطور يكون بيقبل القسمة على 3 أو من مضاعفات الرقم 3. يعني لو طلع معاكي عدد السطور ما بيقبلش القسمة على 3 بتزودي سطر أو سطرين، أو بتقللي سطر أو سطرين. الأهم إن عدد السطور يكون بيقبل القسمة على 3 أو من مضاعفات الرقم 3. هبدأ دلوقتي في منطقة ربط البداية بالنهاية، شرحتها في أكتر من فيديو على القناة. الربط بيكون عبارة عن غرزة منزلقة تحت حروف V في منطقة البداية والنهاية. تم الربط، بنقلب الشغل وبيكون الشكل زي ما انتوا شايفين. طبعا باخد الخيط معايا تحت الشغل. هبدأ ارتفع سلسلة، شرحت في اكتر من فيديو على القناة للآيس كاب ازاي بشتغل في المنطقة دي غرز الحشو. هوضح لكم بشكل اكبر. شايفين الخط ده؟
بشتغل غرزة حشو قبله هنا، وبعده غرزة حشو، يمينه غرزة حشو وشماله غرزة حشو في الفراغين على يمين الخط وشمال الخط، زي ما انا بوضح بالإبرة قدام حضراتكم. هبدأ دلوقتي في أول خط هيقابلني اهو اللي هو ده، يمينه فيه فراغ، بدخل بالإبرة وباخد طبعا معايا الخيط عشان الفينش تحت الشغل. اشتغلت أول غرزة حشو وهعلمها بالماركر للإيضاح. شماله في فراغ هشتغل غرزة حشو، نفس الكلام هيقابلني الخط التاني، يمينه فراغ وشماله فراغ. بالطريقة دي هشتغل على المنطقة كاملة إلى أن أصل للغرزة الأولى. ووصلنا لآخر خط في منطقة الجبين، يمين الخط غرزة وشماله غرزة، وده بيكون شكل غرز الحشو على المنطقة. عدد الغرز 78 غرزة حشو. بشيل الماركر وبشتغل غرزة منزلقة، برتفع سلسلة وهبدأ الغرزة الأولى للآيس كاب. اشتغلتها في فيديو سابق على القناة، هحط لكم اللينك في الآي فوق. الغرزة اللي قفلت فيها بمنزلقة هي الغرزة الأولى، بشتغل فيها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل غرزة عمود بلفة. أهم حاجة هعلم الغرزة الأولى، هكمل، هتجاهل غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة غرزة عمود بلفة. هتجاهل غرزة واشتغل في الغرزة اللي بعدها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة غرزة عمود بلفة. تجاهل غرزة وفي الغرزة اللي بعدها مباشرة بشتغل غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. هشتغل السطر بالطريقة دي إلى أن أصل لنهاية السطر وهرجع لكم تاني. ووصلت لآخر 3 غرز في السطر، بتجاهل الغرزة واشتغل في اللي بعدها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة غرزة عمود بلفة. هيتبقى معايا غرزة، إذا أنا كده ماشية بالأعداد المظبوطة. في أول غرزة هقفل بمنزلقة، هبدأ السطر التاني بنفس الغرزة ولكن مع تغيير اللون زي ما انتوا شايفين. هرتفع بالألوان دون انقطاع. أهم حاجة إني برفع اللون الأساسي أعلى اللون التاني، لأني هرتفع زي ما قلت لحضراتكم دون فصل الخيط. هرفعه كده لأني بهتم بالفينش الداخلي مع الخارجي في وقت واحد. أنا هنا مش هرتفع سلسلة، هشتغل على طول غرزة حشو في الدور.
وفي نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. طبعا أول غرزة واضحة جدا جدا، ودي اللي هقفل فيها بمنزلقة في نهاية الدور، ولكن أنا هعلمها برضو للماركر. وفي نفس الطريقة هشتغل، هتجاهل غرزة وهي المفترض غرزة عمود بلفة، واشتغل في غرزة اللي بعدها والمفترض انها غرزة الحشو. في نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة، بتجاهل غرزة بشتغل في اللي بعدها غرزة حشو، وفي نفس الغرزة عمود بلفة. الغرزة سهلة جدا ما فيهاش اي تعقيد. هستمر بنفس الطريقة الى نهاية الدور. ووصلت لنهاية الدور، بتجاهل غرزة واشتغل بنفس الطريقة، وهيتبقى معانا الغرزة الفاصل. اذا كده احنا تمام. هشيل الماركر واقفل بغرزة منزلقة في غرزة الحشو وهي الغرزة الاولى في الدور. بنفس الطريقة هغير اللون للون الاساسي، واشد اللون التاني وارتفع باللون اعلى اللون الاساسي، وهشتغل غرزة حشو مباشرة في الغرزة اللي انا قفلت فيها بمنزلقة وهي الغرزة الاولى غرزة الحشو. وفي نفس الغرزة عايزة اعلمها بالماركر، في نفس الغرزة بشتغل عمود بلفة. هشتغل دور كمان بنفس الغرزة ونفس الطريقة باللون الأساسي. ده كده يعتبر الدور الثالث من الغرزة. هشتغل الرابع والخامس بنفس تسلسل الألوان، وهرجع لكم تاني. وانتهيت من عمل 5 أدوار من الغرزة بنفس تسلسل الألوان زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ بإنهاء الدور الخامس. هشتغل غرزة منزلقة في الغرزة الأولى، وهرتفع باللون التاني. الدور السادس برتفع سلسلة، وفي نفس الغرزة اللي قفلت بيها بمنزلقة وهي الغرزة الأولى بلف الخيط واشتغل غرزة نص عمود وأعلمها بالماركر. الغرزة اللي بعدها غرزة نص عمود، اللي بعدها نص عمود، وهكذا. الدور السادس غرزة نص عمود. هنتهي وهرجع لكم تاني. وصلت لنهاية السطر، آخر غرزة نص عمود. هقفل السطر بشكل مختلف. الغرزة الأولى اللي كان فيها الماركر بدخل تحت حرف الفي الخاص بيها من الخلف بالشكل ده، وابدأ أسحب الحلقة من تحت حرف الفي الخاص بالغرزة الأولى، وأضم حرف الفي
للغرزة الأولى والأخيرة بالشكل اللي شايفينه ده. بشد الخيط بالشكل ده بحيث إن حروف الفي للغرزة الأولى والأخيرة تكون متقاربة زي ما حضراتكم شايفين. برتفع بالخيط اللون التاني، هشتغل سلسلتين ارتفاع. هبدأ السطر السابع بغرزة نص عمود ولكن بطريقة مختلفة. غرزة النص عمود عبارة عن حرف في مكون من حلقة أمامية وخلفية، فخلف الغرزة في حلقة تانية اهي واضحة قدام حضراتكم. هيتم العمل في الحلقات الخلفية من غرزة النص عمود، هشتغل فيها غرز نص عمود أيضا. في الغرزة الأولى الحلقة بلف الخيط واسحب 3 حلقات على الإبرة، ودي أول غرزة نص عمود في الدور السابع. بنفس الطريقة الحلقة بتكون واضحة بشكل ملحوظ. هشتغل نص عمود، هستمر بالطريقة دي لنهاية الدور وهرجع لكم تاني. وصلت لآخر غرزة في الدور، هشتغل غرزة نص عمود بنفس الطريقة، وهيتم إنهاء الدور بنفس الطريقة في الدور السابق. في الغرزة الأولى من تحت حرف ال V من الخلف بسحب الحلقة وبيتم ضم حروف ال V وارتفاع اللون التاني، واشتغل سلسلتين. هشتغل بنفس الطريقة كمان دور، ووصلت لنهاية الدور وهبدأ أنهي الدور بنفس الطريقة. ولكن هبدأ أغير إلى اللون التاني، وهرتفع سلسلتين. هبدأ أشتغل سطر عمود بلفة، وهيكون في الحلقات الخلفية من السطر السابق، ولكن هشتغل عمود بلفة وهعلم الغرزة الأولى. ووصلت لنهاية السطر، بشيل الماركر وانهي السطر بغرزة منزلقة في الغرزة الأولى، وارتفع باللون الأساسي. هشتغل سلسلتين وهبدأ أشتغل الغرزة الأولى غرزة بريد أمامي، بدخل بالإبرة أسفل العمود، بيبقى العمود أمامي بالشكل ده، بسحب الخيط واخرج من غرزتين واخرج من غرزتين، دي اسمها غرزة بريد أمامي. الغرزة اللي بعدها بشتغل عمود بلفة تحت حرف ال V
عادي جدا. اللي بعدها بريد أمامي. اللي بعدها عمود بلفة تحت حرف V، وهكذا. بالشكل ده هستمر في السطر كامل بالتبادل: غرزة بريد أمامي، غرزة عمود بلفة، بريد أمامي، عمود بلفة، وهرجع لكم تاني. ووصلت لآخر عمود في السطر، والمفترض يكون غرزة عمود بلفة، وهبدأ أنهي السطر بغرزة منزلقة في أول غرزة في الدور. السطر التالي هبدأ أغير اللون، وكمان هرتفع باللون الآخر. هرتفع سلسلة، وفي أول غرزة أهي هشتغل غرزة نص عمود وهعلمها بالماركر. هكمل السطر كامل بغرزة النص عمود وهرجع لكم تاني. ووصلت لنهاية الدور، وهبدأ أكرر نفس خطوات الأدوار السابقة الخاصة بغرزة نص العمود بنفس طريقة قفلة السطر بالشكل اللي تم شرحه في السابق زي ما حضراتكم شايفين. هبدأ في المنطقة الخاصة باللون التاني برتفع سلسلتين، وفي السطر ده هيتم عمل تناقص 10 غرز، يعني إجمالي عدد الغرز بيكون 68 غرزة. بيتموا إزاي؟ وحدة التناقص في الدور ده بتكون عبارة عن 5 غرز والستة تناقص، 5 غرز والستة تناقص. أنا هنا اشتغلت الغرزة الأولى، عمود بلفة، التانية، التالتة، الرابعة، والخامسة. 5 غرز عمود بلفة. الغرزة السادسة بتكون تناقص. التناقص بيتم ازاي؟ بلف الخيط واسحب الخيط 3 حلقات على الإبرة، اخرج من حلقتين، الف الخيط وفي الغرزة اللي بعدها اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اصبح معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من التلاتة بغرزة واحدة، ودي بتسمى تناقص غرزة العمود بلفة. هعمل معاكم كمان وحدة، هشتغل 5 عمود بلفة فردي، هشتغل معاكم غرزة التناقص، بلف الخيط، بدخل في الحلقة واسحب الخيط واخرج من حلقتين، معايا حلقتين على الإبرة، بلف الخيط وفي الغرزة اللي بعدها بسحب الخيط
واخرج من حلقتين، معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من ال3 حلقات بغرزة واحدة، ودي كده اسمها غرزة تناقص العمود بلفة. إذا في السطر ده هي دي وحدة التناقص، وبيتم تناقص 10 غرز. إجمالي عدد الغرز في السطر ده 68 غرزة. ووصلت لنهاية الدور، بشيل الماركر وبنهي الدور بغرزة منزلقة في الغرزة الأولى من السطر. برتفع باللون الأساسي وهبدأ أرتفع سلسلتين وأكمل بنفس الطريقة الغرزة في الدور السابق. الغرزة الأولى بريد أمامي، واللي بعدها عمود بلفة، بريد أمامي، عمود بلفة، بريد أمامي، عمود بلفة. لو تلاحظي إن غرزة العمود بلفة هتكون على غرزة التناقص. هنتهي من الدور، وكمان هشتغل الجزء الخاص باللون الأساسي للآيس كاب وهو بغرزة النص عمود، وهرجع لكم تاني. انتهيت من الجزء الخاص بغرزة النص عمود. هبدأ أغير اللون وارتفع سلسلتين، وهشتغل سطر عمود بلفة الخاص بغرز التناقص. وحدة التناقص في السطر ده هتكون عبارة عن 3 عمود بلفة وفي الرابعة تناقص. اشتغلت 3 عواميد وهشتغل الغرزة الرابعة تناقص زي ما شرحتها في السابق بالشكل ده. الاختلاف في السطر هنا ان هيتم عمل تناقص في 13 غرزة. اذا اجمالي عدد غرز السطر ده 55 غرزة. هبدأ سطر جديد ولكن بشكل مختلف. في السطر ده هيتم تناقص في عدد 13 غرزة. إذا إجمالي عدد غرز السطر 42 غرزة. المفترض إن الغرزة الأولى بريد أمامي، بلف الخيط على الإبرة، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، معايا حلقتين على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة، والتالية عمود بلفة، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، أصبح معايا 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج من ال3 حلقات بغرزة واحدة. ودي أول غرزة تناقص في الدور. إجمالا التناقص بيتم في كل غرزتين متتاليتين. الغرزة الأولى بريد أمامي، والتانية عمود بلفة. ووصلنا لنهاية الدور، وهيتبقى معانا غرزة
هشتغلها عمود بلفة. الغرزة دي هتكون فردي، مش هيتم فيها أي تناقص. وهقفل السطر في أول غرزة في الدور بغرزة منزلقة. هرتفع سلسلة وهبدأ وحدة تناقص جديدة بغرزة جديدة. هيتم عمل تناقص 14 غرزة، إذا إجمالي عدد غرز الدور 28 غرزة. بلف الخيط على الإبرة، وفي أول غرزة 3 حلقات، بلف الخيط، وفي الغرزة اللي بعدها 5 حلقات، بلف الخيط واخرج من ال5 حلقات بغرزة واحدة. الوحدة دي بتسمى وحدة تناقص غرزة النص عمود. بحط الماركر، وفي الغرزتين التاليتين هتبع نفس الطريقة. بلف الخيط على الإبرة واسحب الخيط 3 حلقات، بلف الخيط على الإبرة، في الغرزة اللي بعدها بسحب الخيط 5 حلقات، بخرج من ال5 حلقات بغرزة واحدة. أهم حاجة بتضم إيدك في حافة الآيس كاب. في كل غرزتين متتاليتين بيتم عمل غرزة تناقص النص عمود. هكمل لنهاية الدور بنفس الطريقة وهرجع لكم تاني. ووصلت لنهاية الدور وهبدأ أنهيه بغرزة منزلقة في الغرزة الأولى، واشتغل عليها سلسلة، وهبدأ أفصل الخيط وكمان أفصل الخيط الأساسي، وهنهي الشغل. ضم قمة الآيس كاب بيكون من خلال إبرة التنظيف بنفس لون الخيط. وأخيرا تقدري تضيفي كورة البونبون سواء جاهزة أو تقدري تنفذيها من خلال خيوط اللي تم استخدامها في الآيس كاب. ده بيكون راجع للذوق أو المتوفر عندك بشكل عام. والتركيب بيكون من خلال إبرة التنظيف بنفس لون الخيط. رابط تركيب كورة البونبون في الآي فوق. وبكده يكون انتهى فيديو اليوم. نفذنا فيه مشروع آيس كاب لمرحلة عمرية من 7 إلى 10 سنوات. تصميم الموديل يصلح لبناتي ويصلح أولادي وكمان حريمي. استهلكنا 100 جرام من خيوط إليس كوتون جولد. تقدري تنفذي الآيس كاب بأي نوع خيوط صوفية عندك، وكمان تقدري تنوعي في الألوان على حسب الذوق. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انتي مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. هكون سعيدة بتعليقاتكم أسفل الفيديو، واكتبي لي بتشاهديني من أي بلد. أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.